هاي سلام حبوباتي، جيسبر كو فو دالي بيان، جيسبر صحتكم راهي غايه والحمد لله. بمناسبه انهم رفعوا الحجر لو جزئي، يعني حتى ل8 حنا عندنا في وهران. الوغ خرجت وشريت صوالح بزاف. دونك بغيت نشارككم بالمشتريات تاوعي، شنو الصوالح اللي شريتهم ونعطيكم نصائح فيهم. يعني كل برودوي غادي نديره غادي ننصحكم فيه اسكو مليح اسكو ماشي مليح وانا فاش نستعمله. دونك ما نطولش بزاف، ديروا جيم، تابعوا الفيديو حتى لافا، خلوا لي كومونتير، بارطاجوا لصحاباتكم، وراني حاطتهم لكم هنايا. هما المشتريات، واه كما تقعد دراهم. واهم 3 صوالح شريتهم وشابين بزاف خليتهم لكم حتى لافا. دوكا نروحوا الفيديو مباشره. دوكا بغيت ندخل لكم في لي برودوي، ما بغيتش نبدا بلي ماكياج باسكو نشريها بزاف، بغيت ندخل لكم من لي برودوي كوزميتيك زعما الله. اول برودوي هو هذا الطلق. انا هذا الطلق اللي شريت تاع لي بيبي اللي جاي ناتورال، ما بغيتش اللي فيه ريحه ولا حاجه كيما هكا. علاش؟ تبعوا معايا. دوكا عنده عده استعمالات. الاستعمال الاول تنجمي تستعمليه كوم لوز باودر، يعني بودره حره، يعني ديريه تبتي به الفون دو تان تاعك. هذه اول حاجه زوجه كي ديريه في وجهك، والصيف راه جاي سورتو اللي وجهها تتعرق وكاع، هو يشرب هذاك العرق ويخلي وجهك توجور صافي، وسورتو اللي عندهم بشره دهنيه هذا يعاونك بزاف بزاف بزاف. بالاضافه الى المناطق يعني مناطق تحت الابط ولا المنطقه اللي كيما هكا اللي صيف راه جاي، يعني كي ديريه يشرب كما قلت لكم يشرب بالعرق ومليح بزاف. هذا اول برودوي شريته، هذا انا ما يخطينيش. يعني يتبدلوا لي مارك اشاك فوا نشري مارك واحده اخرى، دي فوا جونسون كل خطره واش نشري، ما يقعد توجور عندي طالك كيما هكا اللي جاي ما فيه ني ريحه ني والو. ناكد لكم اللي ما فيه ني ريحه ني والو، باسكو كنت دير هذاك اللي فيه الريحه في لو كور تاعك دبروا لي سانكم، مي في لو فيزاج توجور خيرو هذا اللي ما فيهش الريحه، ماشي لا مارك اللي ما فيهش الريحه تاع لي بيبي. دونك لو دوزيام برودوي هما لي كوتون ديسك، شريت زوج. دوكا بغيت نهضر لكم شويه على لي كوتون ديسك باسكو حنا ما نعطوهمش اهميه كبيره في لي كوتون ديسك، نشرو اي واحد وصاي. دوكا حنا رانا نستعملوهم الفيزاج تاعنا، لا بلوبار تاع لي كوتون ديسك اللي نشروهم نديماكيو بهم، هذا هو لو رول تاعهم برينسيبال، هو ان نديماكيو بهم. دونك بغيت نقول لكم كاين بزاف انواع تاع لي كوتون ديسك لازم نعطوهم اهميه. علاش؟ دوكا كيما هذا باغ اكزومبل، انا هذا شريته وندمت عليه ما ننصحكمش به. كيما هذا باغ اكزومبل كاتبين خالي من الوبر 100%، ما هو بزاف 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 فيه وبر، يعني يطير بزاف. شوف بزاف بزاف. حنا كي غادي نديماكيو وجهنا هذا علاه ما نعطوهاش امان، نقولوا نورمال شري اي واحد وصاي، مي غادي كي نديماكيو غادي يبقى لنا في لو فيزاج تاعنا هذوك الاخرين يدخلوا الداخل في لابو تاعنا، حنا ما نشوفوهمش باسكو غير مرئيه، ولو كميه صغيره بصح تقعد في لابو تاعنا. افورس تقعد في لابو غادي دير لنا مشاكل حنا عن غينا عنها وما انتبهنا لهاش، يعطينا حبوب، يعطينا بزاف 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 صوالح. دونك نهتموا بزاف بلي كوتون ديسك. هذه نوعيه شويه مليحه، يعني ماشي تلتم فيها، هي تاني ماشي تلتم بصح صافا بارابور الاخرى. خيروا اللي جايين كيما هكا كشغل مخطين ومخيطين غايه في هكا في الحاشيه تاعهم. انا راني نزيد كل خطره نزيد نجرب حاجه ونشوف وينه اللي غادي تساعدني، مازال ما تلاقيتش واحد مليح. دونك لو troisième برودوي اللي غادي نهضر عليه هي هذه لا كريم ديبيلاتوار تاع فينوس. انا ديجا نستعمل بزاف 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 لي برودوي دو فينوس يعجبوني، كما نقولوا جايين ملاح بزاف باسكو هما سون بارابين، يعني ما غاديش يضروا. هذه البارابين هي اللي تضر لابو، ما غاديش تضر لك لابو. هذه جربتها من قبل، سيت شحال من وحده فيهم عجبتني، هذه تاع بخلاصه الياسمين الاكستري دو جاسمين. دونك هذا شباب بزاف وعجبتني بزاف، عاود شريت منها. هذه ننصحكم بها. وهذه شغل مادامك تزيدي تقلعي بها، مادامك نون سيلمون تبيض اون بليس دو سا، كي شغل هذوك لي بول اللي يكونوا قاعدين ما يطولوا باش يعاودوا ينوضوا. دونك طب كاتريام برودوي هو هذا قناع الطين الاخضر بالودعه. انا هذا شريته بالودعه. هاد لا مارك انا شريت ديجا من قبل 2 ولا 3 تاع
تاع الطين. واحد خرج لي شباب وواحد ما عجبنيش. كي شفت لا مارك لقيتها هادي عجبتني بزاف، دونك بغيت نعاود نسيي برودوي واحد اخر منهم. هذا شباب قناع الطين الاخضر بالوداع يصفي لابو توب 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 توب. جربوه من اول استعمال غادي تشوفوه. هذا عجبني بزاف، عليها عاودت كنت شاريه واحد صغير، عاودت شريت واحد اخر اللي هذا جاي كبير. دونك حاجه واحده اخرى شريت هذه مشطه كانت عجبتني، جايه شابه في لا فورم تاعها، عجبتني نبغي لا كولور بلو دونك شريتها بلو. مام هنايا هادو في الاسنان كيما نقولوا تاعها جايين ماشي خشان، ما يضروش بزاف الشعر، مهم جايه شابه بزاف وكشغل دايرينهم بواحد العفسه جايه على شكل البصمه، ويجي واحد كيما نقولوا هاد الصف تاع الاسنان طويل، الصف اللي تحته يجي قصير، اللي فوقه طويل، اللي وهي رايحه كيما هكا. هذه حاجه مليحه بزاف للشعر، يعني داخله مع الروتين باش تعتني بالشعر تاعك. هذه تاني شابه. حاجه واحده اخرى تن تن تن، هادو كاع تعرفوني بلي نبغي بزاف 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 هذا لو ميسيلير تاع فينوس. قلت هضرت لكم عليه في شحال من فيديو، دونك كملت لي قابسه الثالثه جبت واحد اخر. هذا ديجا غير كي شريته شوف، شريته البارح، خاطر البارح هادو صوالح شريتهم، درت بيه البارح ودرت بيه اليوم، شوف رائع يعني طب. راني هضر عليه هو مقبل شي يدير اكسيتيرا، تنجموا تقولوا الفيديو السابق. هذا ما شريتهش هاد الخطره، راني شريته من قبل، شريته صافي اون سيمين، مي بغيت نوريه لكم وبغيت نهضر عليه. هذا توب توب توب، بري تاعه فريمون موان شير وهبال، يجي كيما راه كيما هكا من كيس بيوتي، يجي فيه شوف هذا روعه، يجي فيه زوج، يجي فيه بانسو، يجي فيه زوج تاع لي بانسو، واحد تودر لي، ويجي فيه هادو زوج. شوفوا معاه هذا نوار وهذا مارون، هاي يبان لكم لي كولور. يجي فيه تاني تما يجي فيه ربعه، تنجموا في بلاصه ما تشرو زوج تشرو ربعه. يجي فيه هنا الجل وهنا بودر شوف، وهنا مرايه. هذا روعه، هذا تاني ها جل، وهذا بودر. انا هذا النوار نستعمله كوم الاينر، يعجبني بزاف، وهذا نستعمله لحواجبي، هذا المارون باسكو حواجبي مارون، دونك نستعمل هذا المارون لحواجبي، نستعمل كي الجل كي الاخر. هذا اكثر حاجه ما نندمش عليها شريتها، يعني توب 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 توب، يعني الا لقيتوه شوفوا كيفاش داير من كيس بيوتي، الا لقيتوه ما تراطوهش. هذا روعه، ما نعيا نهضر عليه ما غاديش نكفيه ونوفيه، روعه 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 بزاف. حتى الايلاينر جاي كحل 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 كحل، جاي ما تندموش عليه، يعني هذا من رايي الشخصي ما تندموش عليه. دونك نروحوا برودوي واحد اخر غادي نهضر عليه، هما لي زونغ. شريت هادو تاع 100، دونك انا ندير لي زونغ مع كي تصلي وكاع، دونك نقلعه بالخف. وكي نهضروا على لي زونغ نهضروا على الكولا تاعهم. هذا 100 ضربه واحده خير، جايين ترونسبارون، انت ديريهم بلا كولور اللي كي باغيتهم. خلوني نشري هذوك وحدهم انديفيدويال وبلي كولور اللي هما مخيرينهم، انا نبغي نشري هكا ضربه واحده كيما نقول. الكولا تاعهم هادي توب، سيتها ادورو، لا مارك ادورو، جايه شابه بزاف. شاوله اللي ننصحكم ما تكثروش كي ديروا لي زونغ، ما تكثروش باش كي يطير لكم بالخف. حاجه واحده اخرى اللي غادي نهضر عليها هما الشفار، لي سيل، لي فوسيل. شريت 3، شريت هادو اللي جايين انديفيدويال، جايين 3 دي، نسي باش يبانوا لكم، جايين كيما هكا 3 دي راهم انديفيدويال. هادو شابين بزاف باسكو شغل هادو ولاو يتخسروا لي، نخليهم غير العرس ولا حاجه كيما هكا، ولاو يتخسروا لي بزاف، دونك بغيت نسي هادو انديفيدويال. شاو هادو جايين سنسيبل بزاف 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 سنسيبل، يعني لازم لك واحد انا دخلت في اليوتيوب 70 خطره باش شفت كيفاش نخدم بهم، دونك فريمون سنسيبل بزاف. وشريت هادو اللي جايين كبار كما راكم تشوفوا فيهم، جايين كبار بزاف، هادي للعرس ولا حاجه كيما هكا. وهادو جايين نورمال، جايين شويه. النيميرو تاعهم 112، هذا النيميرو تاعهم 03، وهذا جايين 3 دي ديجا يجو كيما هكا مي تاع 10 ملم.
دونك هادو 3. كي نهضر على الشفار بيان سور نهضر على الكولا تاعهم، ستفوهم هنايا. الكولا تاعهم اكثر كولا ننصح بها هي هذه من ديو، فريمون واتر بروف، فريمون شابه، تلصق طوب. واكثر حاجه عجبتني فيها انها، شوفوا هنايا غادي كي تشوفوها تلقوها بيضه، كم تشوفوا بيضه بصح كي تنشف تولي تروح للزروقيه، من بعد كينا تولي ترانسبارونت. شوفوا هنايا استعملتها، درتها هنايا، شوفوا كي ولات ترانسبارونت، كم تشوفوا تولي ترانسبارونت ما تبانش كاع. هذه حاجه عجبتني فيها، ما تبينش باللي راكي دايره، ماشي كيما الاخرين زعما تجربتي معاهم فريمون كانوا شيطوني، كانوا يبانوا اللي قديري فوقهم الالينار وتتي وتتتا وتتي. دونك حاجه اخرى غادي نهضر عليها. 1 2 3 4 et 5. شريت 5 تاع زيوت طبيعيه طوب. لازم انا كما يكونش كاين عندي زيوت طبيعيه ما نحس روحي راني شريت هادو 5. دوك نوريكم كل واحد تاعش. هذا تاع زيت الافوكادو طبيعي، فوالا زيت الافوكادو الطبيعي هذا شباب بزاف. دوك نودي لكم الا بغيتو من بعد ندير لكم وصفات بهم انا شنو نستعملهم. شريت ثاني زيت اللوز المر، كاع نعرفوا بلي عنده فوائد جمه. شريت زيت الصبار، وشريت زيت الثوم مليح بزاف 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 بزاف، هذا زيت الثوم. وشريت هذا التالي زيت الخروع، يعني كاع نعرفوا واش يدير زيت الخروع، تطويل الشعر بزاف، الشفار، حواجب. هذا انا هذا بعدا ما نستغناش عليه، ديجا تاعي مازال ما كملش وعاود شريت واحد اخر. دونك هادو هما الزيوت الطبيعيه اللي شريتهم. نروحوا برودوي واحد اخر. هادو شريت هاد لي كولور من الفيرني، يعني شريت هادو 3 اللي جايين ميغوار اللي راهم زعما فريمون شايعين تاع هدى بيوتي. شريت هادو 3 في هاد 3 كولور شابين بزاف بزاف بزاف. دوك نوريهم لكم. اوبس، دوك نوريهم لكم كيفاش لا كولور تاعهم. وشريت هادو زوج طوب سورتو هذا روعه طوب بزاف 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 بزاف. هادو جاي على شكل لافلور شباب بزاف. تشو لو نون تاعه توب ليدي، من تاع توب ليدي شباب بزاف بزاف. دوك نوريكم وحدين راني مجربتهم اللي دارتهم في لي زونغ. شوفوا هذا، شوفوا لا كولور تاعه كي شابه في لي زونغ، شوف روعه. وهذا شوف واو، هذا هو هذا. انا هذا اكثر واحد عجبني. انا راني موجده لي زونغل كيما هكا، راني دايرتهم باش كي نبلاصيهم ديريكت. راني موجدتهم كيما هكا، ديتهم من هذه وهذه، يعني هذا ثاني راني دايرت له، الاخرين مانيش دايره. شوف واو. هذا راني دايرته في الفيديو اللي حطيته البارح، راني دايرته ديجا كنت دايراته. هذا مازال ما درتهش، هذا مازال ما جربتهش، مي لا كولور تاعها شابه بزاف باسكو درته كي كنت نشري. دونك هادو هما لي فيرني اللي درتهم. نروحوا لحاجه انا مخليه حاجه شابه في التاليه. نروحوا حاجه واحده اخرى. دونك راني دايره شريت بيوتي بلندر تاع هدى بيوتي، شريتها اللي جايه كيما هكا. هادو راني حاطتهم في الانستغرام، بغيتو تدخلوا تشوفوا راني حاطتهم الاستعمالات تاعهم، راني حاطه شحال من حاجه كيفاش نستعملوهم. تبغوا تدخلوا الانستغرام، دوك نخليه لكم في لافان وفي صندوق الوصف. دونك بيوتي بلندر ما قدش البلاص. حاجه واحده اخرى غادي نهضر عليها هي هاد الباليت صغيره تاع هنا فيها يجي فيها هذه تاع هدى ايفر بيوتي، يجي فيها هنايا ميغوار، وهنا يجي فيها هادو زوج. هادو
ايلاينر. كاين البلو وكاين النوار. هذا شريته على جال هذا البلو باسكو النوار ديجا عندي. شريت على جال هذا البلو توب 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 بزاف بزاف. جربته شباب بزاف. نخلوها منا. حاجه واحده اخرى كنت نهضر عليها هي هذا الاي شادو. هذا يجي جليتر من فونتي بيوتي. توب روعه هبال. يجي كوم اي شادو قلت لكم. شوفوا حتى لابغوز تاعه شحال شابه. شوفوا كيجي واو رائع. شباب بزاف بزاف بزاف. شوف غادي نسيي. توب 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 توب. هذا جو فاليد جو كيف. نروحو لحاجه واحده اخرى. صراحه ندخلوا دوكا في الماكياج. سي بون كملوا صراحه بعد ندخلوا دروك ديريكت. ديجا راني داخله ديجا بالهذوك زوج. راني داخله في شريت هنا ما تضحكوش عليا مي غالب. شريت هادو 3 تاع الغسيل. دونك وما كاينش على بالي بلي راني شاريه 3. دونك قعدت نحط في السله. بعد كنا حتى كي جيت للدار تلاقيت بلي راني شاريه 3 وفي 3 عجبوني. ابار هذا اللي ماشي تلتم. هذا ما يطلع ماشي بزاف. ما يعطيك غير شويه تاع لونغور وصاي ما يكتفهمش ما والو. هذا ماشي تلتم. هذا تاع اسونس كاع نعرفوه بلي توب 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 باين. كاع الشيلات بريسك يعرفوه. هذا ننصح فيه بزاف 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 بزاف. هذا تاني شباب. هذا عجبني بزاف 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 بزاف. كوب دو تياتر شباب من ايفر بيوتي. هذا روعه. ما كنتش مجربته من قبل. جامي جربته. شفته غير هكا ديته خرج لي ما شاء الله طوب. وهذا تاني شباب بزاف بزاف رومانتيك. رومانتيك بيوتي شباب تاني. هذا بزاف. شوفوا لابغوز تاعه شحال شاب. شوف روعه. هادو هما. نروحوا لحاجه واحده اخرى. قلت لكم راني مخليت لكم حاجه شابه في التالي. غادي نروح لي روجاليف اللي شريتهم. شريت هذا الاول. هذا ماجيك ديجا. يجي فيه شوفوا نطلع يا لا مارك رومانتيك بيرد. رومانتيك بيرد. جاي كيما هكا بصح جاي ماجيك. جاي كي نديره يولي غاز. ماشي مولفه نشري مي هذا عجبني. شغل ما نبغيش الماجيك بزاف بصح هذا توب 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 بزاف بزاف بزاف. ميم الشكل تاعه جاي كيوت. فيه شحال من كولر. ما فيش غير هذه. فيه شحال من كولر. انا هذه عجبتني. نروحوا لهادو زوج من ماك. روعه. منعيا نشكر فيهم ما غاديش نكفي. هادو توب بزاف بزاف بزاف. هذا نيميرو تاعه غنوريكم نقول لكم. نيميرو تاعه 108. شوفوا لا كولور هبال. وهذا جاي مارون. نيميرو تاعه 107. نبغي لي كولور اللي جايين كيما هكا مارون جاي شويه فرونسي. ونبغي تاني الاخر. شوفوا هادو زوج روعه شبيه بزاف. جايين ماتا. لي دو جايين مات. نروحوا لواحد اخر اللي منعيا نشكر فيه. هذا انا شريته من بعد كي نشيته جاني هبال. الو اختي راحت عاودت شريته في ديك النهار في لو ميم جور. راحت شريت تالمون جاي شباب. حتى لا كولور. شوفوا لا كولور تاعه شحال شابه. شوف ورطوب على ليليف. شباب بزاف من لا مارك. انا سميتها بنينه شابه بزاف. نيميرو تاعه 08. توب. نروحوا لهذا من دوس. ديجا راني حطيت لكم ديجا واحد من هضرت على لي روجاليف تاعي. وريت لكم هذا اللي هاد لا مارك. ما كنتش مستعملاته مي شباب. هذا نيميرو تاعه 64. تاني لا كولور تاعها روعه. طفو كي تجي في لي ليفر هاد لا كولور تخليها ناتوريل تبينها طوب.
نروحو لواحد اخر من ماك تاني شابه بزاف. هادي جايه كيما تاع هدى بيوتي بصح شوف جاي شويه مات. جيسبر راهم يبانوا لكم باسكو راني معذبه باش صايب. هذا تاني شباب بزاف. نيميرو تاعه دقيقه نشوف لكم. نيميرو تاع 24. نيميرو 24 انا ما نديروش عليه. نيميرو تاعه 24. نروح لواحد اخر شباب. على بالي بلي كاع قلت لكم شوف باسكو لا غالب كاع شابين ما عندي ما ندير والله لا كاع شابين. افون لا مارك افون نيميرو تاعه A1. هذا تاني روعه. عندكم لي كولور. عندكم لا كولور تاعها شحال شابه. واو ما عندي ما نهضر. بالاضافه لهاد الغجاليف من في اي بي 212. هذا نيميرو تاعه 20 توب. هذا تاني توب توب توب. شوفوا لا كولور. شوفوا لا كولور تاعه شحال شابه. هذا روعه. شوفوا حتى هو كيف جاي. هذا شباب بزاف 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 بزاف. دونك وهذا نورمال. هذا ما غادي نوريه لكم. هذا زعما كيما باغ اكزومبل كي ندير دي فيديو في الانستا ولا جاي اسمو كيشيته نوار. هذا من ايفر بيوتي شباب بزاف بزاف بزاف. كنت ديجا شاريه كيفاه بصح في المارون جاي ديك لا كولور شابه جاي كيما هكا بريسك. دونك كي عجبتني لا مارك رحت عاود جبت واحد اخر في نفس لا مارك مي بدلت لا كولور. كانت في قلبي واحد نوار دونك درت نوار هكا باش ندير فيه افي سموكي ولا حاجه كيما هكا. دونك خيرت هذا. دروك جات لافا باقي 3 برودوي 3 صوالح 3 صوالح هما الواو في هادو كاع. هما اللي عجبوني واللي شريتهم واللي هبلوني في هادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم. 3 غادي نوريهم. الاول هي هاد الباليت. شوفوا شحال كيوت صغيره نرفدها. هادي ما غاديش تولي تخطي نفسك. روعه هبال توب. ما نعيا نهضر ما غاديش تكفي. شوفوا لي كولور اللي فيها. يجي فيها هادي يجي فيها بانسو كاع ما عجبنيش. شوفوا لي كولور تاعها وبيغمونتي عندكم راكم تشوفوا. هذه هادو هما صح اي شادو على بالنا. هادو لي روج اليف. هذا كونسيلر. هادو تاع الحواجب وهادو بلاشر يا هادي ملاعب. دونك هادي غادي نهضر ما غاديش نهضر عليها. غادي نخليكم نتوما وحدكم تهضروا لي عليها في لي كومونتير جيسبر. شوفوا شحال شابه بزاف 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 شابه. حاجه واحده اخرى هي هذه اللي كنت هضرت لكم عليها نهار اللي درت الاول تاع تعليم المكياج تاع الفرش. قلت لكم غادي نشري وحده. حطيت لكم لا فوتو تاعها شريتها تاع ريفولوشن. هذه لا تروس يجي فيها لي بانسو. ها هما نخلي لا تروس على جهه. هما لي بانسو تاعها. شوفوا شحال شابين. واو وجايين رطبين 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 فريمون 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 رطبين بزاف. شوفوا شحال شابين. راني هضرت لكم على الاستعمالات تاعهم. راني هضرت لكم بزاف صوالح مهمين قبل ما انا لو كان على بالي بهذوك المعلومات لو كان توصلت لهذوك المعلومات كل ما شريت كاع لي بانسو اللي راهم عندي فريمون. كل ما شريت حتى بانسو ما ضيعت حتى دراهم. حتى اللي دخلت وقريت هذوك شغل شاركت في هذيك الدورات التعليميه تاع المكياج عاده باش ندمت ديجا على لي بانسو اللي شريتهم. وندمت على بزاف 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 مكياج شريته قاعد غير كيما هكا. هذا وراني نعرف غايه شنو نشري وش نخير سواء في الفرش سواء في المكياج. دونك ماذا بيا كنتو تدخلوا ماشي زعما ليا انا زعما كاع لو كانت بغيتو تدخلوا ما تخلوا حتى ما تخلوا حتى كومونتير. معليش ليسونسيال دخلوا واستفادوا من هذوك المعلومات باسكو هكا يساعدوكم بزاف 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 باش تخيروا الفون دو تان تاعكم ولا تخيروا المكياج تاعكم بصفه عامه. ميم الفرش هادو بصفه عامه. طولت الهضره.
بصح يليق نهضر لكم هاد الهضره، يليق تستافدوا والله. لا ماذا بيا نتوما راكم كاع كيما خواتاتي، ماذا بيا زعما كيما انا استفدت، ماذا بيا نتوما تاني تستفيدوا. دونك والحاجه التاليه كاع اللي غادي نهضر عليها هي هاد الباليت كبيره، ما غاديش نقاطني باش نوريها لكم، غادي نبعد شويه. هي هاد الباليت من ايفر بيوتي، فيها 128 كولور. بدك نوريها لكم، فيها ايلاينر، فيها اي شادو، فيها روج على، فيها كلش. بدك نوريها لكم، تجي كيما هكا كي تشوفيها. ها هي من ايفر بيوتي. نجي فيها هذا نورمالمون يجي هنا، غير بارح كي شفت قلعته. دونك هذا يجي هاك، اوب. هذه هي الباليت. شوفوا شحال واو، شوفوا شحال فيها من كولر. نقلع هذه باش نبين لكم، وباش نعطيكم دوكا غادي نعطيكم رايي فيها. دوكا غادي نهضروا الاولى على الاي شادو. هادو كاع اللي راهم هنايا، هادو لي على شكل قلوبه، هادو كاع اي شادو، فيهم فريمون كاع لي كولور، ولي كولور غير شابين بزاف، بيغمونتي. شوفوا البيغمونطاسيون، شوفوا انا يدي ماش توصل للداخل كاع باسكو جايين صغار. شوفوا الموف، شوفوا هاد لا كولور. المهم بيغمونطاسيون تاعهم توب وشابه بزاف، كونطخ عاده اكثر شابه بزاف. مي اللي غادي نهضر عليها اللي ما عجبتنيش فيها هما هاد زوج سطوره تاع لي روج اليف. سي فري فيه بزاف لي كولور، مي ما عندهمش اون بيغمونطاسيون. هادو ماشي شابين، هادو كاع لي كولور ما كانش واحد فيهم خرج لي شباب. شوفوا غادي نجرب معاكم. شوف مكانش كاع ديجا، شوف مكانش. ديري 3 طبقات ولا ما كانش. عاد خيرت الغوجه، شوفوا انا مخيره الغوج. ها هو على الغوج، ها مكانش. عندكم هذا اللي جاي فونسي، كم تشوفوا فيه هذا اللي جاي فونسي رانا مخيراته. شوف كانش هذا مع هذه، بس هذه الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش. باغ كونطخ الالينير فريمون هادو كاع الينير اللي راهم هنايا، الالينير شابين بزاف كاع لي كولور كاع هبال. ومام هادو شابين بزاف، هادو البلاشر كاع شابين بزاف وكاع يعجبوني بزاف ما شاء الله توب. شوفوا فيهم لي كولور روعه، شوف فيهم لي كولور شابين وطوب وعجبوني بزاف. دونك هذه هي رايي فيها، عجبتني وشابه. ابار لي روج اليف تاعها اللي انا ديجا نشريه بزاف لي روج اليف، دونك عجبتني. فيها 28 كولور 128. نورمالمون كانوا كاتبين انا ما كاتبينليش نو كاتبين في القافله تاعها. ها هي لا 72 اي شادو، كاين 32 لبس صح روج اليف، وكاين بلاشر 6، وكاين 18 ايلاينر جل. دونك شابه كيما قلت لكم، شابه بزاف وعجبتني بزاف. هذه هما وصلنا لافان تاع الفيديو. هذه هما المشتريات تاعي، جيسبر يعجبوكم، جيسبر استفدتوا منهم. الا كاين حاجه واحده اخرى تنجموا تقولوهم لي، ودروك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. وما تنساوش ديروا سبسكرايب، تفعلوا الجرس باش يوصلكم المزيد من الفيديوهات، راهم جايين بزاف. وهذا هو الانستغرام اللي قلت لكم تبغوا تشوفوا شراني حاطه لي ستوري تاعي اكسيتيرا. ميم اني حطيت لكم واحد التصاوير وكاع ليسونسيال. واللي ما عندهاش انستغرام اني حليت لكم، اني موفرت لكم كلش، حليت لكم جروب، حليت لكم باج باش تما تحطوا لي كومونتير تاعكم وصوالحكم. الوغ تهلاو في رواحكم وباي باي.